ده لك عبد حنصازي قدام أطاب شيء تذكرنا أنا دايلك هونغرا بري حوالي خيط كذا كله في بجرا بوزح سببون شو كم تعود ولا نحن تعود يدري ما سأله تعود يجري تشر تعود يعني الدنيا أنا حتى كم زي أسك أنت أيولكم كم تعود أنا أتاش ده هذا فاصل ذكرنا ما لك ده يوم هونغرا اللي خيره درس أشياء ما يكون أوتس كلا تعودك بعدين سيلة فلاني يذكره بوجه نظر ولا شو مكيل ده حرجير بحني طول تفوزي ذكرته هنا شون ساكوين ده حر رزاق خندنا جرينا تبعي وسيد كنا جرنا تبعي ده بعد ده وسيدون ده زينا خيرنا رو ده من بدحر يون بوجه نجرا فسمي حاجة أبتو الدر في فدراسة نوسينو ده الأود جيرو نعيم كلا يجرن جين نفس عود هاد قبر شعور ماتوا أفترض كم دلنا خسلت تسعر كم كان